ارفاديس جابت لكم ثلاثة الكاميرات الاكثر مبيعا، ماشي غير في المغرب بل في العالم كامل. وهذه احصائيات ديال مواقع عالمية بحال علي اكسبريس، تيمو وعلي بابا. وسبب الاقبال الكبير على الموديلات ديال ارفاديس هو الجودة الاوروبية اللي كتوفر لكم والثمن المناسب اللي في متناول الجميع. هذه موكا الغنية على التعريف اللي فيها جوج عدسات، وحده كتبقى fixe وحده كدور 360 وفيها نظام التتبع. وهذه موكا Pro Max اللي باش حسن من موكا العادية بعدسه ديال ال zoom حقيقي، كتزومي حتى ل10 المرات، يعني تقرب لك الصورة بوضوح على مسافة 100 متر بلا ما تفقد الجودة ديالها. ولا بغيتي تحضي ثلاثة ديال الجهات في مرة واحده، ارفاديس كتوفر لنا الموديل ديال ثلاثة ديال الكاميرات في كاميرا واحده، كلهم كيدوروا 360 درجه، كيشدوا لك كاع الجهات باش ما تفلت لك حتى حاجة. والكاميرات ديال ارفاديس كاملين كيجيونا بجوج الواح ديال الطاقة الشمسية مع كل كاميرا، والضمان عام كامل وخدمه ما بعد البيع. يعني الناس ديال ارفاديس كيبقاو معاك من بعد ما تشري الكاميرا ديالك على تواصل الا احتاجيتي اي حاجة بخصوص الكاميرا. والا بغيتي واحد من هاد الموديلات دوز الطلب ديالك اسفل الفيديو على الرابط، ولا تواصل معنا على رقم الهاتف، او لا تجي للمقر ديالنا في الدار البيضاء البرنوسي بالضبط في حي القدس en face مع مدرسه الفلاح.